السلام عليكم الخوت. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما الطويرات ديالكم ان شاء الله. اليوم جبت لكم واحد الموضوع اللي هو مزيان وفوقيته وبحثت عليه مزيان الخوت. فالموضوع ديالنا هو الفيرتيفيت الطبيعي. فهاد المكون الخوت رخيص، وهو فاش كيتصنعوا منه هاد المحفزات الجنسيه الا وهو الخروب. فالخروب الخوت هو الفيرتيفيت اللي كنشريوه بالثمن وراكم عارفين شحال داير. فالخروب الخوت عنده فوائد كثيره، فشابع كربوهيدرات وبروتينات وفيتامينات الاو والدي 2 والبي والبي 2 والدي. والدهون اللي فيه فهي صحيه، يعني ما تشكل حتى شي خطوره على الطائر. والكالسيوم والمغنيسيوم والبوتاسيوم، وما فيش الاوكساليك، وهذا الحمض هو اللي ما كيخليش الجسم الطائر يمتص الكالسيوم. فلاش كيصلح وفوقاش كنستعملوه؟ كيصلح الخوت في عمليه الهضم، وكيمتص المواد السامه اللي تكون في الامعاء، ومزيان الطير اللي فيه الاسهال، وفيه مضادات الاكسده بحال البوليفينول. فهاد الماده كتساعد الطير الا كان مريض بنزله البرد، وعاوتاني الا كان الطير فيه الدود في الامعاء الاخوان. فيعني تبارك الله هاد الخروب مزيان الامعاء. والاستعمال الاهم ديالو واللي هو حنا اللي محتاجينه في هاد الوقيته الا وهو محفز جنسي للطيور. فهو كما قلت لكم عباره عن الفيرتيفيت، لانه ماخوذ من الفيرتيفيت، ماخوذه من المخروب بواحد النسبه كثيره. فاجيو معايا الاخوان نوريكم طريقه الاستعمال. فمن بعد الاخوان ما طحناه ولا بحال هذا الشكل. فطريقه الاستعمال يمكن لكم ديروه مع الباطي ولا مع الخليط ديال اللوز والقرقاع والعسل. ولا كاينه الطريقه الثانيه، كناخذوا الخروب كنقطعوه طراف صغار وكنديروه مع الماء يغلي. ملي كيبدا الماء يحمر كنطفيو عليه، كنخليو الماء يبرد وكنعطيوه للطيور. وهاد الاخوان هاد الوصفه هادي كنعطيوها مره في السيمانه في العام كامل. وملي كتجي فتره ديال التزاوج والجهوزيه كنعطيوها 3 مرات في السيمانه. فهذه هي الطريقه ديال الاستعمال. ونتمنى الخوت تكونوا استفدتوا من الفيديو، ونتمنى منكم الدعم والاشتراك في القناه، وشكرا لكم.